2 3 viva l'Algérie. قلنا وضيعنا لكم بلونتي بصح على غالب. If you're better off without me, I don't wanna know. If you're better off without السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bon اليوم كيما شفتوا ان شاء الله ماتش صعيب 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 بزاف. نتمنى ان شاء الله ال qualification، وعلاش لا نجيبوا الزوجة. Bon بغيت نقول للناس اللي مازال ما شرتش قميص tricot تاع l'Algérie، كيما قال لك يتقلوا ما يشريوهش حتى ان شاء الله، ان شاء الله يقولوا ان شاء الله نزيدوا النجمة الزوجة هنا، يقولوا ان شاء الله. ايوا كي تشريه بالنجمه الزوجة. Donc راني ماشي ان شاء الله كيما قلت لكم، راني غير ندور، بغيت نحوس نشوف فين نتفرج، mais مازال ما لقيت ال gusto نتاعي. بغيت نبدل لكم نجيب لكم حاجة جديدة. Donc ما عليا غير نقول لكم كيما مداري غادي ن essayer ندور، ما نعييكمش، انا نعيا بصح نتوما ما تعياش. نتلاقاو كي ن essayer نشوف كيفاش غادي نتلاقاو. ما عليا غير نقول لكم واللي ما راش مشترك جماعة، كيما قال لك l'Algérie غادي تطلع تدي Coupe d'Afrique، وانا نقعد غير انا ايوا السلام عليكم. wanna know. If you're better off, I'll be there for you. المهم كيما شفتوا راني غير نحوس. شو جيت لهاد القهوة هادي اللي راهم مورايا، بغيت نتفرج هنا، mais الله غالب l'écran صغير وال drapeau راكم تشوفوا عليه، والله غالب راني نحوس باش ندير لكم حاجة مليحة في ال top. اصبروا معنا ودعيونا دعيونا دعيونا التفوق للفريق والقناة ان شاء الله. Bon كيما شفتوا راني وصلت هنا في هاد القهوة دوك نوريكم هاكا باش تعرفوا كاع الشعب يبغي هاد الفريق ويبغي البلاد. غادي نوريكم شوية. I don't wanna know if you're better off without me. I don't wanna know if you're better off, I'll be there for you. Bon هاد ال partie الشعب كاع راه يتفرج وراني concentré معاكم. وحيرة في القمة والله لا رحنا عاد في الدقيقة الأولى، غير ربي شافينا. Mais ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله لينا، حنا ما نخافوش من هاد الصوالح parce que رحنا موالفين وعندنا رجال ان شاء الله. متكلها متكلها. خويا فغولي الله يعطيك الصحة كيما فرحت هذا الشعب وفرحتنا، ربي يفرحك إن شاء الله. Bon première mi-temps كمل 1-0 كيما شفتوا، ان شاء الله ن essayer malgré راها صعيبة و devoir ماشي ساهلين، حتى حنا ماشي ساهلين. شوف غير دخلنا penalty normal نشوفوا الفار على ربي ان شاء الله. L'inauguration راه كمل، راهم ماشيين دروك les penaltys. كنت نتفرج لتحت ف الجزيرة beIN Sport، ورحنا ماشيين parce que راهم وحدين تاني هنايا يتفرجوا قبلنا في الارضيه، donc هذيك تاع قبلنا خصنا نسمعوها direct. غادي نطلع ونتفرج الفوق. يا خوتي والله ما قديت، احنا في les penaltys، ماركا الاول بن سبعيني، وشوف راهم يتفرجوا في القهوة وانا جيت لهنا، الله غالب ما نقدرش. donc voilà، شوف public اللي راه، والله ما قديت، ما نجمش. دروك غادي هما يتيروا ان شاء الله. او ماركاو، معليش رحنا. ما شاء الله ما شاء الله، الدراري راكم جايبينها، الله يعطيكم الخير. 1 2 3 viva l'Algérie. على ربي يزيد يضيعها ان شاء الله هادو تاع Côte d'Ivoire. ان شاء الله رحنا معاهم. شوفوا شرا قبضاه واي هاي واي واي كانيفي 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 واي 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، viva l'Algérie، 1 2 3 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 viva l'Algérie. الحمد لله qualifiés، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. غادي نديفيلي ان شاء الله. Oui oui champion، oui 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 champion champion، oui oui oui. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ان شاء الله يا كيما شفتوا رحنا في الاحتفالات، رحنا نديفيلي ورحنا نديفيلي. شفتها رحنا يلا يلا، شوف المتتبعين. الله يحفظك، طالعين طالعين ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie، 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 1 2 3. يا نبي يا نبي ما راناش ملاح. I'll be there for you. I'm never gonna give you up. I'll be خوتي 1 2 3 viva l'Algérie. Bon فوتنا un moment شباب مع l'équipe nationale وزدنا فوتنا un moment مع حبيبي الله يعطيه الخير. Viva l'Algérie. Donc جماعة نتمنى ان شاء الله عاود المقابلة تاع نصف النهائي نهار الاحد ان شاء الله نزيدو نربحوا وان شاء الله نتمناو النهائي ونديو القبلة ونجيبوها لهنا ان شاء الله. Donc كما العادة رانا وصلنا اللحظة تاع هذا الفيديو وان شاء الله la victoire toujours l'Algérie. كاع المسلمين ان شاء الله يكونوا فرحانين كيما فرحنا اليوم ان شاء الله. Donc انت اللي راك تشوف هذا الفيديو الا ما راكش مشترك معنا في القناة essaye تهود لتحت واشترك و partager مع الشباب والاصدقاء والعائلة. 1 2 3 Viva l'Algérie. You go and can't without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You